عسلامة ومرحبا بكم أعزائي المتابعين. كما شفنا عمار الجمل أثار جدل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي بعد إعلانه عن الطلاق من زوجته روروان، ودارت ياسر الحكاية ذي وعلق زاد برشا عباد وبرشا انتقادات واجهها عمار الجمل. ونشر زاد عمار الجمل اليوم تدوينه باش يجاوب على واحد من المنتقدين وجاوبه سابقا، وتوا يرد على سمير الوافي بعد ما علق على اخبار طلاقه بالتدوينه الاخلاقية اللي اثارت جدل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي. عمار الجمل يقول اليوم لسمير الوافي: انت déjà تونس كاملة تسب فيك وتضحك عليك كل 3 شهور، انت اخر واحد تعطي دروس اخلاقية للعباد، ماك تعرف التاريخ لا يرحم، دفنتك وانت حي، انت بالذات اللي فيك مكفيك. وصار هذا الخلاف بين عمار الجمل وسمير الوافي اثر التعليق حول طلاق عمار الجمل، ورد عليه سابقا عمار وقال: الناس الفاشلة في حياتها الزوجية ومطلقة وتعطي فينا في دروس، على الاقل انجح في حياتك باش كي تعلق هاكا كيكا نفهمك.